قال اش غادي نعاود لك، اش غادي نعاود لك، واش هذاك هو جاك ولا كفاك اختي فاتيح؟ صيفط لك انا حميد مول بيكو بارك عليا حكاي براك حكاي تهلا فك، مجلسني في قهوة وانا ما عارفه من ناخد. قال لي واش تاخدي اتاي ولا تاخدي مناضة؟ قالت لي اتاي النهار ما طالونا نسكح فيه، خذ لي مناضة. قال لي عيني وحده صدقت خايله الصقعه ديك الصفرة شويبس هذيك اللي بحال دوليبران، ملي صرات وانا نضل ندقرع كوع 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 حداها الصقعه ولا يدور في عيني ويشوف الناس الصقعه يشوف فينا شوية. قال لي يلا نخرجوا، خرجنا. قال لي يلا نمشيو نجلسوا حدا البحر. قلت لي ما خاصني البحر البحر، وانا اصلا في الجوع وزاد كمل عليا بديك شويبس. قلت لي الله يرحم باك رجعني غلطان، راه جايين عندنا شي ناس زرت السبه الصقعه باحلام. ايوا مشيت شنو نقول لك، بارك على قاعد حق قاعد حديده وش هذيك بيكو تا يسمي وحدي ديك خازه بريحه النهاج، هو هي تا هو يحمر وجهه هو لابس الجريات بحال الخضاره. شوف اختي فاتحة نقول لك واحد الحاجة بعدا، كي انا ما عجبتنيش بقي صيفط لك بحال هاد البلانات، سمعتي؟ عندك شي plan زوين صيفطي مرحبا، ما عندكش خليه عندك. لا كنتي تبغى profiter انا ما باغاش profiter، انا باغا نتزوج. لا كان شي ولد الناس مرا ولاد الناس قلال في هذا الوقت، هذا يمشي يشربك شوية بسادات تزوجي بيه، تقدر تاخديه يولي يشربك البقاطع هذا. شوف اختي ضربي على ساحتي الله يرحم باك، بالك شي واحد نقي اصلا ما باغينش بنات الناس، راك عارفه اش باغيين، فهمتيني فين كندوي ولا لا؟ داكشي لا كانوا واش انت فين كتعرفي بعدا النواع فين؟ ها قولي لي.